مرحبا حبايب قلبي، عساكم بخير ان شاء الله الجميع يا ربي. اليوم وصفتنا عندي وصفة اليوم وصفتنا كلش روعة وراح تستفاد من عندها وراح انزلها على القناتين مالتي لين اللي متابعني هنا واللي متابعني هنا. فاليوم وصفتي راح تكون وصفة للسعال، وصفة التنظيف الكبد والالتهاب والسعال. مثل ما قلت لكم اليوم وصفة كلش روعة ومفيدة وبمكون كلش بسيط موجود عندنا بالبيت وطبيعي أهم شيء. تعالوا هسه نشوف شنو هاي الوصفة مالتنا اللي راح نسويها. اليوم وصفتنا مثل ما ذكرت لكم اليوم وصفة كلش رهيبة، لا انه تقولون انه الجو حما ما يحتاج، لا هاي الوصفة تفيد للجهاز المناعي زين وتقوي جهاز المناعي وتنطي حتى الاهل الربو اللي عندهم امراض مزمنة بس يبتعدون عنها او ارشادات الطبيب مالتهم، الحوامل والاطفال تحت السن نقول السنة ونص، فهذول لازم يعني يسألون الطبيب والحوامل زين. فالباقي كلها يقدرون يشربوها، وعلاج للسعال، علاج للربو، علاج يفتح اللي عنده تنفس مالته كلش ضيق راح يفتح التنفس مالته. واهم شيء اهل الربو يفيدكم هاي الوصفة اليوم اللي راح اسويها. شنو هي؟ عندي برتقالة هنا زين، وعندي زنجبيل مبروش، عندي فص او فصين من الثوم، وعندي عسل. هذا اللي احتاجه. راح افتح البرتقالة بهذا الشكل زين، وراح افرغ شوية من اللي بداخلها بس بحيث انه يعني الثوم اللي راح نخليه والزنجبيل يكون بداخلها. هذا المية حتى لو ينزل ما مشكلة، ارجعه يعني، بس انه اسوي مجال هنا زين. هسه بعد ما سويته هذا هسه راح ارجعه لانه عصير راح يفيدنا زين. راح نخليها على صفحة. راح نجيب فص الثوم نترمه. هاي وصفة رهيبة يعني تفيد بالشتاء وبالصيف، مو بس بالشتاء لا تفيد زين. واللي عندهم انسداد بالشرايين، التهاب بالمعدة، هاي كلش تفيدهم. اللي حتى ما يسبب حتى سرطانات بالمعدة زين. هاي هسه عندي الثوم، البرتقال. خلي اذكر لكم شنو الفوائد مال كل حاجة اللي اليوم اني راح استخدمها. قلنا البرتقال يعني الكل تعرف هو يعلي الجهاز المناعي عندنا، قوي ضد الانفلونزا، وعلاج للربو وللسعال، للاحتقان الجهاز التنفسي، ويفتح التنفس. يعني واحد من نفسه ثقيل الا اهل الربو، ويفتح التنفس ويمنع نوبات الربو زين. عندنا ثوم يقلل شكل كبير من المعدة، ويقلل الأمراض السرطانية اللي تصير بالمعدة. هذا الثوم عندنا يظهر إنه يمنع تكون الأورام التي تحصل في المعدة. يعني هذا الثوم، شوف الثوم كلش مفيد. ليش يكون مشروب إنه تاخذوه ويا المي والبقدونس؟ لأن الثوم كلش مفيد. عندنا الزنجبيل يقي من الانفلونزا ونزوع البرد. يعني لما يصير عندنا برد، شايفاني على طول اقول لكم الزنجبيل والبرتقال كلش مفيد. يساعد في حفاظ على صحة القلب والأوعية الدموية، يطاقة للجسم ويوزع للجهاز الهضمي، ولها خصوص انه مقشر. يعني اللي عندها التهاب الحلق فهذا كلش مفيد لها الزنجبيل. العسل يساعد على عملية التخلص من البكتيريا التي تسبب التهاب الحلق. يعني العسل كلش مفيد، العسل مضاد طبيعي للبكتيريا زين. انا شرحت لكم اياه حتى تكون تعرفون انتم اللي عاد تاخذوه زين. عندنا هنا الزنجبيل، هاي ثوم وهذا زنجبيل
وعندنا هنا العسل. شنو اللي راح ناخذ؟ راح ناخذ هاي البرتقالة اللي عندي، بس اخلي لها مجال هيج. راح اضيف الثوم والزنجبيل. وصفة رهيبة للكبار بالسن، كلش تفيدهم. زين، راح اجي اضيف معلقة عسل صغيرة. راح ناخذ معلقة من العسل وراح نخليها ساعتين. ورا ساعتين راح نجي عليها. زين، نحطها بس هيك كلها حتى العسل عندي، نخليها لمدة ساعتين كاملين. ورا الساعتين هسه راح اغطي عليها واخليها ساعتين. بعد الساعتين راح ارجع لكم. بعد ما صار ساعتين، بعد ساعتين رجعنا. راح نشيل هذا القطن نعصره، لان بعد فيه عصير. زين، سووها هاي الوصفة حتى لو بالاسبوع مرتين كلش كافي. زين، راح ناخذ نعصرها هي والزنجبيل والثوم اللي بداخلها. شوفوا صارت كلها بداخلها، شلون اقولكم، كلها فولي بداخلها، صار كله من السوائل اللي ذبه الثوم وذبه الزنجبيل، كله بداخل هذا المشروب اللي هسه راح نسويه. زين، هسه راح ناخذ البرتقالة اللي عندي ونعصرها بهذا الشكل هي واللي بداخلها. زين، وريحة الثوم ما اقول لكم، علاج بعد، هو علاج لازم واحد يتقبله. وهسه راح اقول لكم منو يصير له ومنو ما يصير له. هيجي نزل النكهة والطعم مالته كله. احنا بس اخذنا الفوائد الثوم وفوائد الزنجبيل، يعني احنا ما اكلناه، بس الفوائد مالته زتتها بالعصير البرتقال. هسه خلص عندي صار كامل. راح نجي القلاص نجيبه، خليه بالقلاص. هسه اخذنا، شوفوا الكمية اللي طلعت عندي من حبة البرتقال. راح تقولون منو اللي راح يقدر ياخذ هذا المشروب؟ طبعا عندهم حساسية، واللي مرضع والحامل وتحت عمر 2 سنين لازم استشارة طبيب. زين، بس اللي عندهم قلب، اللي عندهم ربو، اللي عندهم انفلونزا، اللي عندهم رشح، اللي عندهم التهاب بالمعدة، الباقي الكل يقدرون يشربون هذا المشروب. اللي عمره فوق 2 سنين يا تنطيه معلقة صغيرة. اللي عمره فوق 2 سنين، تحت 2 سنين لا، رشاد الطبيب. بس إذا عمره فوق يعني عمره 2 سنين نقول تنطيه معلقة صغيرة. اللي من عمر 12 سنة وفوق ياخذ هاي الكمية كلها، ما عليه أي شيء. فخلوها ببالكم. الحوامل، المرضع اللي عندهم حساسية من، يعني مثلا المكونات اللي أنا ضفتها حساسية عندهم من البرتقال أو من الزنجبيل أو من الثوم أو من العسل، فلازم يستشير الطبيب مالته. والحوامل وتحت عمره 2 سنين والمرضع همينه لازم استشارة الطبيب. اللي عمره 2 سنين تقدرين تنطيه معلقة شاي كلش كافية. فوق 12 سنة وفوق 50 60 هاي يقدرون ياخذون هذه الكمية كلها دفعة واحدة. زين، هذا المشروب كم مرة تسووه؟ مرتين بالاسبوع او مرة بالاسبوع او 3 مرات بالاسبوع. طريقته كلش سهلة وكلش بسيطة، وتقدرين تسوي لك كمية وتخليها بالثلاجة وتشربين من عندها يوميا. راح تفيدكم اللي عنده ربو، اللي عنده سعال، اللي عنده ضيق بالنفس، اللي عنده التهاب بالمعدة، اللي عندها اورام بالمعدة، اللي عندها امراض السرطان
سرطان بالمعدة. هذا كلش راح يفيدهم هذا المشروب. الكبار بالسن، ابو السكري، ابو الضغط، كلها تقدر تاخذ هذا المشروب. ان شاء الله استفاديتوا من مشروبنا اليوم، مشروبنا صحي لجميع اللي عندهم امراض اللي اني ذكرتها، وان شاء الله صحة وعافية للجميع. بعد ما شفتوها برتقالة واحدة، شفتوا ايش سوينا بيها، راح تستفادون من عندها. واهم شيء انه تروح من عندكم السعال اللي عنده هواية من السعال كلش قوي، حتى عنده رشح يكون بالبلعوم او بالبلاعيم. زين، اللي عنده التهاب الكبد يقدر ياخذ هذه الوصفة اليوم اللي سويناها. اللي عنده التهاب بالامعاء همينه يقدر ياخذ هاي الوصفة، وصفة كلش رهيبة وكلش طبيعية أهم شيء. وإن شاء الله صحة وعافية للجميع. لا تنسون اللايك، الاشتراك، وأنا أحبكم هواي.